مرحبا واهلا وسهلا بالجميع. اليوم حلقتنا حلقة ايفو. اليوم عندنا سيارة امير النجار الايفو 7 محول ال9 هي، وعندنا الكولت مستحيل ما حد بيعرفها. الكولت هاي اشي اتوقع هاي من تاريخ رياضة سيارات بالاردن، يعني ما في حدا بعمرنا او جيلنا ما بتذكر هاي السيارة، من زمان كانت شي فظيع. فاليوم عندنا هاي السيارة وهاي السيارة. أول شي حنبلش بالكولت عشان عيار من الصفر، عيار كامل يعني، حولوها دعسة كهرباء. والسيارة صلها يمكن صافة، أنا أتوقع لما كنت من عمري 20 سنة كنت أشوف السيارة، ولا حتى 18 سنة يعني، فأظن صلها صافة أكثر من 10 سنين. بعدين حنبلش بهاي عشان ريتيون، تشيك أو إعادة عيار، مغيرين بخاخات وكم شغلة بس. هاي من الصفر. هذا هو الموتور، ستروكر كيت اكيد 2.3، انتيك ماجنس، بخاخات 2000 سي سي. السر هو بالتربو، انتم شايفين انا كنت مفكره تربو ستوك صراحه، ايفو 8 او ايفو 6، ومنظره هيك اذا شايفين بين صغير، بين كثير صغير، بس هاي هي اسرار امير بيعمل خلطات بالتربو فظيعه، عشان مستحيل توربو بهذا الحجم يجيب هورس باور والتورك. هذا انا بالنسبه لي هذا احسن سيت اب للسبيد تيست اتوقع. طبعا محولينها دعسه كهرباء، عليها موتك M800، دفات اماميه خلفيه وسط، كل شيء عليها السياره. فاظن رح ترجعوا تشوفوها نازله بالسبيد تيست قريبا، بس مش مع امير، مع هشام ابنه. صراحه اغرب شيء بالسياره هاي، وليش انا مبسوط كثير ان انا معايرها، عشان هاي وانا صغير كنت اتمنى اقرب عليها. انه واحد يكون صغير يشوف هيك سياره ايامها، قبل انت بتحكي قبل 15 12 سنه، كنت اتمنى حتى اقعد على الكرسي ايامها. فسبحان الله كيف الدنيا بعد 15 سنه امير بجيب لي سياره عشان نعايرها. واتوقع نفس الشيء امير ما كان متوقع انه الشاب اللي كان ورا السور قاعد بيصور السياره هاي بيحلم بهيك سياره. بعد 15 سنه امير يطلب مني نعاير السياره، فبالنسبه لي شغله كثير بنبسط فيها. السياره بحبها، بتذكرني بايام الطفوله كثير، مش شوي، واتوقع كل حدا مش بس انا. انيويز نكملها وبعديها نطلع السياره اللي بعدها. فحطينا الكولت هلا ما شاء الله من اول دعسه جابت 350 يمكن على 0.9 1 بار. هلا فتحنا فيها 1.7 جابت 470 76 722 تورك. طلع الفرق بين هورس باور والتورك. هلا سيارات سبيد تيست او هيل كلايم او اوتو كروس بشكل عام بيكونوا تورك كثير اعلى من هورس باور، عشان بهمه عزم السياره، عشان يقدر يطلع من دخله اسرع لما يكون سفايد كون او زيجزاج، او لما يدف يو تيرن يكون عنده تورك من ار بي ام واطي. صراحة هالسيارة بتفاجئني أيام الطفولة. هاي كنت يعني لما تحكي إيفو بالأردن كانت هي هاي السيارة، وقتها كانت شيء كثير فظيع إنه كولت محولة تحويلة كاملة تبعت إيفو. فهاي من السيارات كثير أنا بحبها، كثير بترجعني لذكريات الماضي. فهلا بدنا نخلصها على الآخر، نحاول نفتح شوي كمان بوست، وبعدين نسوي أنتلاج، وهيك تكون السيارة جاهزة.
نبلش هلا بالايفو تبعت الشارع. امير عليها ستروكر كيت 2.3، عليها تيربو جاريت جي تي 30 بس بولت اون بيجي بدون هيدرز بدون شيء. انتيك اي ام اس، بخاخات 2000 سي سي، كل شيء ممكن ينحط على ايفو. المفروض تطلع يمكن 600 حصان 550 حصان، وشغاله على اثانول، وكمبيوتر موتك ام 800 بلاج اند بلاي. برضه هاي من انظف السيارات بالاردن، اتوقع هاي الوحيده اللي فحص بالاردن. ايفو 7 حتى من جوا ما شاء الله نظيفه. معروفين بيت النجار بالايفوز، كثير بديروا بالهم عليهم. هلا هم فعليا جابوا السياره ريتيون او رجعوا يشيكوا على العيار تبعها عشان غيروا بخاخات من 1000 سي سي ل 2000 سي سي، عشان هذيك المره بخاخات ما كفوا. بس برضه حتى لو كبروا بخاخات الاحتماليه انه تزيد هورس باور يمكن قليل، عشان التربو بسكر بالاخر خلص ما في طلع هورس باور اكثر من هيك. والفكره انه يحطوا بخاخات اكبر، عشان 1000 سي سي كانوا شغالين تقريبا 95%، فهذا على المدى البعيد بيحمل بخاخ وبيخرب. فبيحطوا 2000 سي سي عشان بس ننزل فتحه البخاخ، ما يكون فاتح فل على الاخر يعني. بس كأحسنه هو ما راح يفرق، بس فتحة البخاخ راح يكون اريح وما يفتح فل على الاخر يعني. فخلصنا هلا الايفو تبعت امير، طالعين نجربها مع امير هلا على الطريق، فان شاء الله كل امورها تمام. نحاول نقنع امير يعمل شويه خمسات بالداينو، بس مش عارفين لسه هلا. فان شاء الله تكون عجبتكم حلقه اليوم. اتوقع اكتفيتوا ايفوز لليوم، الكولت ايفو 7. ان شاء الله تكون عجبتكم حلقه اليوم، ونشوفكم الحلقه الجايه.